السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي الأعزاء، إخواني وأخواتي الكرام، إزيكم؟ عاملين إيه؟ يا رب تكونوا بخير. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. النهاردة إن شاء الله رب العالمين جيت لكم بأسرار وفوائد لعشبة جميلة. أوراق موجودة ربنا خلقها حوالينا بتعالج كثير من الأمراض. النهاردة إن شاء الله مع مشروب مذهل بمعنى الكلمة لطرد الكحة والبلغم في 3 أيام إن شاء الله. بتنقي الصدر تماما من البلغم. الناس اللي بتشتكي دايما من الكحة والكحة الناشفة ويقول لك اللي فيه بلغم على طول على صدري، بإذن المولى عز وجل تخلص من كل ده هوت. إن شاء الله النهاردة جيت لكم بوصفة رائعة ومذهلة من الطبيعة اللي حوالينا، وإحنا داخلين ومقبلين على فصل الشتاء. وانتوا عارفين فصل الشتاء بيبقى يكثر فيه البرد ويكثر فيه الكحة بالنسبة للكبار وبالنسبة للأطفال. إن شاء الله رب العالمين تتخلصوا من هذه الأشياء تماما. بس أتمنى من حضراتكم اللي أنتم تشاهدوا المحتوى بتاعنا أسرار وفوائد، لأن أنا مش هكبر إلا بحضراتكم. والمحتوى ده هو عايز مشاهدات، عايز الناس تشوف عشان يترفع في محركات البحث والناس تستفيد أكتر وأكتر. المشاهدات ضعيفة يا جماعة جدا. أتمنى حضراتكم تشوفوا المحتوى وبعدين تحكموا عليا وعلى المحتوى اللي أنا بقدمه لكم إن شاء الله رب العالمين. أسرار وفوائد الأعشاب والنباتات الطبيعية الطبية. نخش في الموضوع على طول. طبعا الوصفة دي إن شاء الله هتكون أكتر لها فايدة كبيرة وأفضل من الأدوية الكيماوية اللي موجودة فيه، وأكتر الأدوية والصيادلة وشركات الأدوية بياخدوا هذه الأوراق وبيطلعوا منها المستخلص بتاعهم اللي احنا بناخده في أدوية الكحة. طب وليه وهو عندنا وموجود في كل بيت، وممكن اللي احنا نشتريه بأرخص الأثمان، ممكن ما تشتروهوش كمان، بيبقى موجود في الجناين وعند الناس حبايبنا اللي حوالينا. الأوراق دهيت الناس مش عارفة قيمتها صح. بتجيب الأوراق دهيت وبتنشفها وبتطلع منها المستخلص اللي احنا بقول عليها إن شاء الله في خلال من 3 أيام ل5 أيام بإذن المولى عز وجل. وهتلاحظ من أول كوب أنت بتاخده بإذن المولى عز وجل إن الموضوع تمام معاك وهيظبط الصدر وهينظف الصدر كتير. النهاردة مع ورق الجوافة يا جماعة الخير. ورق الجوافة اللي احنا ممكن لو مش عارفين نتحصل عليه ممكن تجيبه من عند العطار. أوراق بتبقى ناشفة بتبقى موجودة عند العطارين أو من الجناين. تجيبوه أخضر وتنشفوه برضو في الشمس. هتجيب 5 ورقات من تحطهم في كوب وتضع عليهم المية المغلية. دي الوصفة بتاعتنا. 5 أوراق أو شوية صغيرين كده أو حفنة من أوراق الجوافة، وتحطهم في كوب أو مج، وأجيب مية دافية أو مية مغلية وتصب على الأوراق، وبعدين بنغطيهم لمدة ربع ساعة، وبعدين بتصفيهم وممكن تحليهم بمعلقة عسل نحل صغيرة. ويفضل ان احنا نشربه صباحا او مساء قبل النوم. ليك كوبايتين في اليوم بس. اول ما تقوم من النوم ان شاء الله يكون معاك تعمله، تسيب ربع ساعة وبعدين تشربه المستخلص دهوت. ليه فايدة عظيمة عظيمة من عند المولى عز وجل، وربنا الشافي وربنا المعافي. شكرا لكم حبايبي الكرام. وفي الآخر نقول سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.